عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زهير العزيز من سيت فيزيون تكنولوجي بوان كوم. اليوم حبيت أني نشارك معكم الاستعراض ديال لي زايفون آخر هواتف صدرات شركة أبل اللي هما لايفون 8 لايفون 8 بلس وكذلك لايفون 10. غنبداو أول ما نبداو به غادي نبداو به لايفون 8 اللي كما تعرفوا الناس. لايفون 8 هو 4.7 في ليكرون ديالو، كاميرا وحده من اللور بحال لايفون 7. لا فرق بينه وبين لايفون 7 الا هذا الظهر اللي ولا من الزجاج، حيث في لي زايفونات القدام مثلا هذا عندنا لايفون 7 كان 7 و 7 بلس كان اللور ديالهم ميتال، وهنا رجع بالزجاج لانهم داروا لا شارج اندكسيون سون فيل. يعني ولاو لي زايفون 8 ابتداء من لي زايفون 8 و 8 بلس و 10 ولاو يخدموا بلا شارج سون فيل، يعني تنحطوهم على لي شارجور مثلا ديال سامسونج، لان شركه ابل قالت بلي انها تصدر واحد الشارجور سون فيل ديالها، ولكن لحد الساعه باقي ما صدراتوش، ما خرجتوش للتسويق. ولكن ان هذا الايفون كومباتيبل مع جميع لي شارجور سون فيل، وانا جربته مع الايفون مع الشارجور سون فيل ديال الايفون 5 ديال 6 ديال 7 كلهم خدموا، وكذلك مجموعه من الشارجورات سون فيل. يعني كما قلنا لا فرق بينه وبين 7 و 6 اس. نصيحتي الشخصيه والراي ديالي الشخصي هذا ان الناس اللي عندهم لايفون 6 اس ولا 7 ولا 8 سي لا ميم شوز، ما يحتاجوش يبدلوا. على ريغور واحد من 6 اس ل 8 يقدر يبدل، ولكن بصفه عامه 6 اس 7 و 8 سي لا ميم شوز. شارج اندكسيون ماشي شي حاجه اللي تنستعملوها تقريبا يوميا. جربتو مع مجموعه ديال الشارجور تيسخن بزاف، لي زايفون كاملين تيسخنوا بزاف من بعد ما تديرهم شارج سون فيل، رغم ان هذا المشكل كان عرفته شركه ابل ونجات اصدرت دي ميزاجور لوجيسيال اللي قالت بلي غادي يصلحوا هذا المشكل ديال انه تيسخنوا بزاف، ولكن رغم ذلك مازال تيسخنوا شويه. هذا قلنا بما يخص الايفون 8. الايفون 8 بلس هو الايفون 8 نفس المساله، غير هذا 4.7 وهذا 5.7 في الكبريه ديالو، تقريبا لا طاي ديال النوت اللي معروف عند سامسونج. هذا الايفون الاختلاف بينه وبين الايفون 8 هما جوج الحوايج. لا طاي ديال ليكرون اللي واحد 5.8 وهذا 4.7، وكذلك من الظهر كاين هذا فيه جوج كاميرات وهذا فيه كاميرا وحده، كذلك لا رام هذا فيه 3 جيجا في الرام وهذا فيه جيجا لا رام، ولكن الناس ما غاديش يردوا بالنسبه للرام، لذا فالفرقين الكبيرين بينهما هو شكل حجم الشاشه وكذلك الكاميرات للور. بينه وبين 7 بلس كذلك ما قلنا الظهر هو اللي جاج وهذا 7 بلس هو ميتال، هذا هو الفرق بيناتهم. الكاميرا نفس الكاميرا نفس الشكل، ما كاين حتى تغيير، نفس الحجم نفس لا رام نفس البروسيسور، نقولوا هذا فيه ال A11 وهذا فيه ال A10، ولكن هذا المستهلك او المستخدم العادي ما يردليش البال. نفس الشاشه نفس الاضاءه. لذا تنرجع نقول لكم النصيحه ديالي اللي قلت لكم فيما يخص الايفون 8 اللي عنده 6 اس ولا 7 سي لا ميم شوز، ما يدوش ل 8 يسين العام 2018 غادي يكون فيه ايفونات جداد اللي غالبا يكونوا او مواصفات جديده، واللي غادي يكون فيها غالبا المواصفات اللي كاينه في الايفون اكس اللي غادي ندوزو ليه بعد قليل. كما قلت لكم الشارج سون فيل هي الفرق بينه وبين 7 اس. كذلك البوطون هادو تيتحملوا الماء، لان البوطون تقريبا عندهم شبه تاكتيل. هذا البوطون هوم الايفون 6 اس ما فيهش هذه المساله، ولكن كما تنقول لكم مسائل قليل فينا نبقى نستعملوا الهواتف ديالنا بالماء. 6 اس 7 و 8 بالنسبه ليا سي لا ميم شوز. اللي عنده 6 اس ما يحتاجش يدوز ل 7، واللي عنده 7 ما يحتاجش يدوز ل 8. هذا فيما يخص ال 8 بلس اللي قلنا لا فرق بينه وبينه و 7 بلس. ندوزو لاخر هاتف اللي صدرات شركه ابل، تقريبا صدراتهم كاملين في شهر 9 2017، ولكن الايفون 10 خرج شهرين تقريبا من بعد صدور الايفون 8 و 8 بلس. الايفون 10 هو الاختلاف لا روبتور بين هذا الايفون ولي زايفون اللي كانت تخرج شركه ابل، بحيث الا لاحظتوا معايا ان هذا التليفون حيدت منه شركه ابل البوطون هوم، رجع كله اكران، هو لا طاي ديالو هو لا طاي ديال الايفون 8 بلس. يعني هذا 5.8 بالعكس اكبر من الايفون 8 بلس، هذا 5.7 والايفون 10 هذا 5.7 وهذا 5.8. ولكن كما تلاحظوا معايا في الشده هذا تيبان كبير ضخم جدا، لان عنده هاد لي بور الفوق والتحت واللي بور في الجناب. ال 8 بلس بحالو بحال 7 بحالو بحال 6. 10 حيدوا منه لي بور
ولا براتيكمون كل الواجهه ديالو هو شاشه، الا هاد المساله اللي سماوها هما لونكوش. هاد لونكوش اللي فيها لي كاميرا ترو دوبت ولي كاميرا ديال لا ريكونيسونس فاسيال، لان بما انهم حيدوا البوطون برينسيبال ولا ديفيروياج تيتم عن طريق الوجه. اختلاف كبير، سمعت انا بزاف ديال النقاشات بين الاصدقاء والناس تيهضروا لا ريكونيسونس فاسيال بحال اللي كاينه في سامسونج بشحال هادي. لا، الهواتف الاخرى اللي كاينه في السوق حتى الاس 8 فيها تعرف على الوجه، يعني خاصيه التعرف على الوجه. الايفون 10 فيه خاصيه التعرف على بصمه الوجه، يعني لا سيكوريتي هي اكبر بكثير. بحال دابا في السامسونج ملي تنديروا تنحاولوا نبارامتريو لا ريكونيسونس ديال الوجه ديالنا، سامسونج تيخرج فيه واحد الميساج تيقول لك هاد الوسيله باش تفيروي السامسونج ديالك هي اضعف وسيله في لا سيكوريتي، في الامان، العكس ديال لا ريكونيسونس فاسيال ديال الايفون 10 اللي هي احسن طريقه للحفاظ على الخصوصيه في الايفون 10. اختلاف بينها وبين الايفونات اللي قبل، قلنا الشاشه اللي هي الاوليد، تقنيه جديده بواحد البيكسل احسن وواحد اللمعان والطريقه اللي تيخرجوا فيها الالوان مختلفه كثيرا على لي زايفون، الشاشات ديال زايفون اللي قبل. قلنا ما كاين حتى بوطون، البوطون ديال باش نطفيو ونشعلو اللي كان تيسموا داليماج في لي زايفون قبل، ولا تيتسمى في الايفون 10 لو بوطون لاتيرال، لانه ولا تنستعملوه لمجموعه الاشياء، منها انه باش نطفيوه، باش نحيدوه نخرجوا من الفي الا بغينا، والفي كذلك خاصيات التوتش باش نفيقوه اللي كانت معروف بها الهواتف الاتش تي سي. بحال دابا تنقيسو مره واحده تيقدر يشعل بلا ما نبرك على حتى بوطونه. البوطون ديال الفوليوم وكذلك البوطون باش نحيدو نديرو بلي الصوت ونردو الفيبرور. هاد لي بوطون بقاو متشابهين مع لي زايفون الاخرين، الا هاد البوطون ديال الطفيه والشعل اللي ولا البوطون لاتيرال. المسائل اللي مختلفه على لي زايفون اللي قبل هو ان ما فيش بوطون بروميير، ليكرون 5.8 بوردليس، يعني كله شاد الواجهه ديال الهاتف بصفه عامه، الا هاد لونكوش اللي كاينه الفوق اللي فيها قلنا فيها الكاميرات ديال التعرف على خاصيه الوجه واللي تخدم لنا لي زانيموجي اللي نهضروا عليها ان شاء الله من بعد. كذلك هذا الاختلاف الثاني. الاختلاف الثالث في الكاميرا هو كذلك فيه دوبل كاميرا، ولكن بينه وبين الايفون 8 كانت هذه افقيه، رجعت في الايفون 10 عموديه كما تلاحظوا معايا. هذا ولكن الجوده ديال الكاميرا بقات هي نيت 12 ميجا بكسل في كل كاميرا، يعني 12 ميجا بكسل فيهم بجوج. شنو قلنا مازال؟ قلنا البوطون برينسيبال، ليكرون، البوطون لاتيرال اللي ولا تيخدم بزاف د الحوايج، الكاميرا اللي ولات عموديه بلاصه افقيه. كذلك غادي نهضروا مثلا كاين بعض المسائل اللي اختلفت، بحال باش نطفيو ونشعلوه ما بقاتش المساله باش نطفيو ونشعلوه انا نبركو البوطون لاتيرال بوحدو، ولينا خصنا نبركو البوطون لاتيرال وحده والبوطون الفوليوم الفوق، هذا ما نبرك عليهم بجوج بقى وحده عاد تيعطيني باش نطفيو ونشعلوه ولا لابيل دورجونس ولا حاجه اخرى اللي بغينا. كنا تنستعملوا البوطون لاتيرال هذا اللي في جناب ديال الطفيه والشعلان مع البوطون هوم باش ناخذوا كابتور ديكرون، تغيرات كذلك غير بركه خفيفه على البوطون لاتيرال والفوليوم تعطينا تتاخذ لينا الصوره، يعني البوطون فوليوم والبوطون فوليوم فوق والبوطون ديال الطفيه والشعلان. اهم خاصيه هي تعرف الفاس اي دي، بحيث انه الا تلاحظوا معايا انا غادي نشعلو نيشان القفل تيتحل وتنقدر نديفيرويه بواحد الطريقه اللي هي سريعه جدا. غادي ندخلوا الكود مره واحده، لانه الا كانت بزاف ديال لي طونطاتيف ودخلنا بحال دابا ما تعرفش على الوجه ديالنا بزاف المرات اوتوماتيكمون تعطيك الكود هذا السيكوريتي، ولا الايفون ما تحلش او دولا دو 24 ساعه تيطلب لك الكود، يعني فاس اي دي خاصو يتحل بزاف المرات وسط 24 ساعه. وكذلك انه ما يكونش خدموا شي حد بالوجه ديالو بزاف المرات، في هذه الحاله ضروري غيطلب لنا الكود باش يتعرف علينا من جديد. دابا انا ديفيرويتو غادي نفيرويه وغادي نحلو، ها هو كما لاحظتوا معايا مباشره تيتحل، انا نسدو غنحلو اوتوماتيكمون تنشوف فيه تيتحل اوتوماتيكمون. الناس اللي تقول لك ضروري الفاس اي دي، بالعكس الا ما شفتش فيه انا غادي نحاول نحلو ما غاديش يتعرف على الوجه ديالي. اعطيني نيشان الكود باش ندير الكود، يعني الناس اللي مولفين الكود ها هو الكود مازال كاين 4 شيف ولا 6 شيف باش نديفيرويه. غادي نديفيرويه ها هو كما ديفيرويه بطريقه عاديه. كما قلت لكم اسرع هاتف ديال التعرف على الوجه بالبصمه خطير جدا، بحيث انا غير تنحلو اوتوماتيكمون
تيتحل. ما بحال ديما عندي تليفون ملي تنستعمل هذا تقريبا هذه واحد عدد من الاسابيع اللي تنستعملو، جاب يلاه بحال عندي تليفون بحال ما فيهش كود، غير تنحلو تنجليسي صبعي الفوق اوتوماتيكمون تيديفيرويا بحال ما فيهش الكود. هذه القضيه جات جميله ورائعه. بما انه تحيد البوطون برينسيبال تبدلوا لي جيست، بحال دابا فاش تنحل شي سميتو شي ابليكاسيون بحال دابا ميوزيك، باش نخرج منها خصني نطلع من تحت الفوق بحال هكا. الا بغيت نخرج الملتي تاش تنطلع الفوق ونفعل اليمين تيخرج لي الملتي تاش. باش نسد لي زابليكاسيون تنبرك بركه طويله شويه عاد نبقى نطلع بحال التليفونات اللي تيوليو عادي بحال الاخرين. وعندي هنا بحال دابا الا حليت شي ابليكاسيون انا نخرج منها، نحل عاوتاني ميوزيك مثلا نخرج منها ونحل الميل. عندي واحد لا باغ هي كاينه لتحت تنبقى نبالي فيها، شتيها تنبقى نبالي بين لي زابليكاسيون اللي عندي. ولا بغيت نخرج كيما العاده تنخرج هكا وقلنا جيست هكا وهكا باش نخرج الملتي تاسكين. تنظن هادشي كل ما يمكن ان نقول على هاد الايفون 10. الثمن ديالو عند اتصالات المغرب تنظن انه 256 17000 درهم. الثمن ديالو عند شركه ابل 1319 اورو. الا كونفيرتينا بالدرهم تلقاو تقريبا نفس الثمن. الراي الشخصي ديالي انه فيه واحد التكنولوجيا حديثه رائعه، ليكرون اوليد، خاصيه التعرف على بصمه الوجه، لي زانيموجي ما كاين فيه داكشي رائع جدا. هاتف مختلف اختلاف تام على لي زايفون اللي قبل، ولكن الثمن ديالو هو لو بوين نيجاتيف. اكبر نقطه سلبيه في هذا التليفون الايفون 10 هو الثمن ديالو 17000 درهم. تيجيني غالي بزاف على هذا الايفون. يعني انا شخصيا نفضل ان نشري ايفون 8 لان اون فان كونت كانت البصمه ولا تعرف على بصمه الوجه ولا لومبرانت اللي هي عندها لي زافونتاج ديالها. هاد لي زوبسيون اللي زايدين زوينين ولكن ما يستاهلوش داك الثمن ديال 17000 درهم ولا 1319 اورو بالنسبه ل 256، لان في التليفون خرجوا دو فيرسيون 64 و 256 في الابيض والكحل. هذا اللي عندي كحل وكاين اللون الاخر الابيض. يعني 1149 اورو 1349 اورو 256 جاني ثمن غالي جدا. وتنظن انه في 2018 غيخرجوا لي زايفون سوا 9 سوا عاوتاني 10 ولا شنو السميله تكون، غيخرجوا لي زايفون جداد بالاثمنه العاليه ديالهم اللي ما تيتجاوزوش تقريبا 990 اورو ولا 990 دولار، وضروري غيكون فيه هاد الامتيازات. يعني دابا حنا تنخلصوا ثمن غالي لان تنشري واحد التكنولوجيا قبل الوقت، لان ابل اول شركه في العالم اللي خرجت الشركه ديال هذه الشاشه ديال الاوليد في لي زيكرون ديالها، وغيتبعوها شركات اخرين. وكذلك التقنيه التعرف على بصمه الوجه والبحث العلمي تنخلصوه حنا المستهلكين بهذا الثمن الغالي، لان تنستعملوا واحد التكنولوجيا قبل الناس، لان من هنا عام ولا عامين هذه التكنولوجيا عاد توصل للهواتف الاخرى. نتمنى ان يكون ما طولتش عليكم بزاف، يكون الشرح باين. شرحت لكم الويت بلس 10 الاثمنه ديالهم الاختلاف ديالهم، وان شاء الله يكون عندنا فيديوهات اخرين اللي غادي ندخلوا في التفاصيل ديال الايفون 10 والامتيازات اللي جا بها. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.